انضم إلى البحرية بعمر 24 عام ابتداء من جندي مشاة، وتم تدريبه من المدرب العظيم زيفر سينسي، وتم اعتباره وحشا فيما بعد. رجال مفاخرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا لكم في سلسلة رجال مفاخرون، الصفحة الثانية مع الأسطورة كيزارو. الأدميرال كيزارو أو بورسالينو الملقب بالقرد الأصفر انضم للبحرية في عمر 24 سنة مع أكاينو، وتم تدريبهم بواسطة الأدميرال زيفر، وأصبحوا فيما بعد وحوشا. أول ظهور لكيزارو كان في الحلقة 398 وفي المانجا الفصل 504، وكان العمر 56 عام. الآن بعد التايم سكيب بالسنتين أصبح عمره 58 عام. ولد في 23 نوفمبر. أيضا كيزارو يعتبر من الشخصيات كبيرة الحجم، اللي هو من طوال الشخصيات اللي ظهروا، حيث يبلغ ارتفاعه 3 متر بالضبط 302. مستخدم فاكهة بيكا بيكا نومي، والتي تعني حرفيا بريق بريق، فاكهة بريق بريق من نوع لوجيا. جميع المعلومات اللي ترونها في الحلقة الآن هي حقائق من عالم ون بيس ويكي. يأتي كيزارو كرجل هادئ للغاية، ويبدو أنه يأخذ معظم الأشياء على محمل الجد، ولكن بأسلوب سخرية. فبغض النظر عن المواقف الخطيرة التي يقع فيها، تجده يتحدث بالصوت هادئ. دائما يصحب وجوده جو هادئ، في حيث أنه لما يقاتل أشخاص فرق الكبير بينهم كبير واضح، أبدا لا يلقي شخصية كيزارو أي بال للشخصية الأخرى، مثل ما ظهر في أرخبيل شابوندي، وكان مجرد اثنين يحاولون يطلقون عليه لم يلقي لهم بالا. وأيضا يظهر عدم اللامبالاة في قتالات ضد أشخاص أقوياء، مثل لما تقاتل مع ريلي. وظهر أيضا أنه يستخدم قوته بلا مبالاة أيضا، يعني لدرجة أنه انصدم من الضرر اللي سواه في أرخبيل شابوندي عندما انهارت إحدى الأشجار تسمى المانغروف في أرخبيل شابوندي. أيضا كيزارو يستخدم كلمات مثل مخيف ومروع عندما يواجه شخص قوي أو جريء، ويطلق العنان لحركة أو قدرة مفاجئة. يعني حتى لو كان شخص ليس بقوة لكن حركته مفاجئة، يطلق العنان لقوة أو قدرة مفاجئة، يظهر ذلك التعبير. ومع ذلك شخصيته لا تتغير، ونفس الأسلوب الاستفزازي. ظهر أيضا من شخصيته عدم الخوف من أقوى الشخصيات، فلم نرى أي ملامح خوف وهو يقاتل قراصنة عظام مثل ريلي، مثل بيمبكمان، مثل ماركو، وحتى اللحية البيضاء، بينما هو يعترف بقوتهم. لا توجد لديه أي مشكلة في قتالهم واحد لواحد إذا واجهوا طريقه. أيضا حتى بعد وصول شانكس إلى حرب المارين فورد لإنهاء الحرب، حاول كيزارو القيام بهجوم أخير على لوفي اللي هرب بغواصة لاو. أيضا في شخصيته التطوع، حيث أن لما لوفي في أرخبيل شابوندي ضرب تنريوبي، كيزارو تطوع وقال لي سينجوكو أنا بروح وأرجع، أنهي الموضوع وأرجع. وأيضا في وانو عند تحالف اليونكو تطوع وأخبر أكاينو أنه مستعد للذهاب للتعامل مع الوضع. في شخصية كيزارو لم يظهر أي تعارض مع عدالة أكاينو، العدالة المطلقة، مثل بعض الشخصيات اللي عارضوا مثل أوكيجي. وبدلا من ذلك اتبع شعاره الخاص، وهو العدالة الغامضة أو العدالة الغير واضحة، الترجمة الحرفية. وأيضا من شخصيته تبدو أنه يميل إلى المهمات التي لا تتطلب جهد عالي، فعند ذهابه للأرخبيل ظن أنه بينتهي بسرعة يرجع، وتضايق عندما ظهر له ريلي، حيث أنها أصبحت مهمة صعبة. أيضا من شخصيته أنه إذا واجه قرصان حتى وإن كان في مهمة لن يتجاهل النظر إليه، مثل ما ظهر في أرخبيل شابوندي، كان يبحث عن سنتومارو لأداء المهمة اللي هو جاي عليها. فعندما رأى الساحر هاوكنز قال له إذا لم تخبرني أين هو لن أستطيع التغاضي عن قرصان يحمل مكافأة أكثر من 100 مليون. أيضا من شخصيته أنه ما يحب الفشل، فعندما لم يستطع القبض على طاقم قبعة القش، قام كيزارو بدلا من ذلك بالقبض على 500 قرصان آخر. حسب ون بيس ويكي اللي يقول أنه كيزارو يهتم للعلاقات داخل البحرية،
فكان مهتم في حرب المارينفورد لتنبيه العمالقة أو فيلق العمالقة اللي تقاتلوا مبدئيا مع الوايت بيرد ولوفي، أنباهم من الهجوم اللي سوف يأتي من السماء عكس الأدميرات البقية اللي لا يهتمون إلا بأنفسهم. وأيضا أضاف نصائح للفرقة اللي تخصصت لقتل أوز بالإطلاق على الرأس. أيضا كيزارو لا يثق في القراصنة. عندما كان يقاتل ريلي تدخل كوما أظهر لنا أنه مثل سموكر ومثل فوجيتورا لا يثق كثيرا بالقراصنة التشيبوكاي رغم أنهم متعاقدين مع الحكومة. دور كيزارو في حرب المارينفورد كان دور محوري ودور جوهري كبير، بحيث أنه كان يحاول قتل اللحية البيضاء واعترض طريق ماركو، وعندما رأى قدرة التجدد لدى ماركو ظل يبحث عن فرصة لكي يضع عليه أصفاد الكيروسكي بحيث لا يستطيع التجدد مرة أخرى ويستطيع القضاء عليه بأقل جهد ممكن. وحتى استطاع أكاينو أن يترك أثر على جسد الوايت بيرد وتشتت تركيز ماركو، وضع الأصفاد بمساعدة نائب الأدميرال، وتم إصابة ماركو بطلقتين من كيزارو حيث كاد أن يفقد الوعي. أيضا كان كيزارو عقبة كبيرة أمام لوفي لإنقاذ أخيه في حرب المارينفورد، وسخر من لوفي في أكثر من مرة واستطاع ركل لوفي وإبعاده بعيدا بعدما وصل لوفي إلى ما يقارب المنصة. وبعد أن استلم لوفي مفتاح الكيروسكي الأصفاد من بوا هانكوك وهو في طريقه إلى تحرير إيس، قام كيزارو بإطلاق طلقة وكسر المفتاح. حسب موقع ون بيس ويكي بصفته أدميرال يحتل المرتبة الثانية بعد الأدميرال ساكازوكي أو أكاينو، حيث يملك أيضا الباستر كول وله تأثير على الاستراتيجية العامة للمقر، ويستطيع أيضا إصدار أوامر ذات أغراض خاصة. من الناحية القتالية يعد الأدميرال كيزارو من أقوى الشخصيات التي ظهرت في القصة، حيث أنه تم ذكر ذلك في القصة ليس بأنهم أدميرالات بل هم أعظم قوة لدى حكومة العالم، حيث كان مجرد وصول اسم كيزارو إلى الأرخبيل-شبوندي صاب جميع من بالجزيرة بالذعر والخوف. تمكن كيزارو من التغلب على 4 من السوبرنوفا بدون بذل أي جهد يذكر، حيث تعامل مع كل هزيمة بضربة بدون أن يتلقى أي ضربات باستثناء الضربة الأولى من سكراتش من أبو. منذ أكثر من 10 سنوات التقى وهو نائب أدميرال بآرلونغ، اللي ما يفتكر آرلونغ اليوجيني اللي كان في قرية نامي، وقضى عليه بسهولة جدا وطلب منه أن يرافقه إلى السجن. القدرات البدنية بما يتناسب مع رتبة أدميرال، قدرات شخصية كيزارو عظيمة جدا وتكفي قوته الخام لتبادل الضربات مع ريلي في الأرخبيل-شبوندي، وأيضا إبقاؤه لرمح الوايت بيرد اللي هو في جسده كان متضرر وجسد رجل كبير، ولكن رأيناه أمام العملاق دمر العملاق بيد واحدة، فبالتالي هذا يدل على أنه قدرات البدنية لكيزارو كانت قوية لإثبات أو لوضع الرمح أسفل قدم. بشكل عام يتعاطف أسلوب الهجوم لشخصية كيزارو مع الضربات القوية بشكل لا يصدق من خلال قدرته على التحرك بسرعة الضوء. من حيث المتانة يمكن أن يتجاهل كيزارو طرده من السماء أو ركله من السماء بالهاكي، مثل ما صار مع ماركو في حرب المارينفورد عندما ركله بقدمه وأرسله إلى الأرض بقوة هائلة دون خدش، على الرغم من تحوله إلى ضوء قبل ذلك ربما سمح بذلك للتأثير. هذا ما ذكر في ون بيس ويكي، أي بمعنى أنه عشان لا يتأثر حول نفسه إلى كتلة ضوئية بعد ما تم ركله. قوة كيزارو من حيث السرعة مستمدة من قدرته من فاكهته البيكا بيكانومي أو البريق بريق، حيث أنه لا تستطيع قياس قدرة ركلاته ولكماته أو طلقاته نظرا لسرعة الضوء وقوتها، ويعتمد على وزنه وقوة الركلة. فبذلك لم يذكر في ون بيس ويكي كم هي قوة الركلة مقارنة بالسرعة، ولكن المعلومة اللي اكتبوا فيها أنه صعب قياسها. بخلاف ذلك أظهر الأدميرال مهارة رائعة، حيث أنه قادر على موازنة نفسه، حيث استطاع الصعود على أحد القذائف المدفعية في أرخبيل-شبوندي عند أول ظهور له، بالإضافة أيضا إلى سمع عال إلى حد ما، حيث استطاع الانتباه لحدوث شيء ما تحت الماء في حرب المارينفورد. قدرة فاكهة كيزارو اللوغيا البيكا بيكانومي، أول ميزة في فاكهته حيث أنها جعلت منه إنسان خفيف جدا وبذلك وزنه قليل، بحيث أنه يستطيع الوقوف في الهواء لمدة معينة من الوقت. علاوة على ذلك إذا تم تفكيك جسده أو تفجيره وهو مفعل لفاكهته يستطيع جمع شتات الضوء
ويعود بلا أي تأثير، حيث أنه يستطيع فعل ذلك بشكل متكرر. يستخدم كيزارو أكثر من أسلوب للقتال. استخدم أمام ريلي السيف، استخدم أمام باسل هاوكنز طلقة مثل السهم، وفي حرب المارين فورد استخدم طلقات متفجرة بكتل صغيرة. لديه أكثر من أسلوب قتالي أو أكثر من هجمة قتالية. أيضا تم ذكر طريقة انتقال كيزارو، حيث أنه يوجد احتمالين. الاحتمال الأول أنه ينتقل بسرعة الضوء مثل ما حدث في حرب المارين فورد بعدما تم إرساله بعيدا من ماركو وعاد بدون أي تقنية وبسرعة، أو في طريقة الأرخبيل-شابوندي عندما حاول سكراتشمان أبو الهرب، حيث استخدم تقنية المرآة المنعكسة في الزوايا وانتقل إليه بسرعة جنونية ووصل إليه. والأشخاص الذين لا يملكون المهارة الكافية من هاكي الملاحظة كيمبونشون هاكي لا يملكون فرصة أمام كيزارو وسرعته. من الجدير بالذكر حيث أنه في المعلومات يقال أن كيزارو لا يستطيع التنقل إلا بشكل مستقيم، والمقصد بالزوايا أنه أيضا ينتقل بطريقة مستقيمة وطريقة مستقيمة وطريقة مستقيمة، فيمكن لأصحاب الهاكي التنبؤ بمساره واعتراضه قبل الانتقال، مثل ما سوى ريلي في أرخبيل-شابوندي، حيث أنه قدراته العقلية ما تزال بشرية لا تجاري سرعة الشخصية نفسها أو قدرته في السرعة. استخدامات كيزارو للهاكي تم ذكر أنه مستخدم لهاكي التصلب، حيث قام هو وأكاينو وأوكيجي بالتصدي لضربة الوايت بيرد، وهذه من نوع بوسوشوكو هاكي أو هاكي الدرع، هاكي التصلب خلال حرب القمة. وأيضا ذكرنا هاكي التنبؤ، حيث أنه تنبأ بالهجمات القادمة من الأعلى ونبه عليها فيلق العمالقة، وحيث أنه تم ذكر في كوبي عندما أيقظ هاكي التنبؤ قال الدكتور أن كل الأدميرالات يملكون هذا الهاكي. الهاكي الملكي لم يوضح ولم يذكر. الآن سنذكر لكم الشخصيات اللي قاتلت كيزارو، ابتداء مع آرلونغ، باسل هاوكنز، ورونون وزورو اللي كان أوريدي مغمى عليه في الأرخبيل-شابوندي، سيلفر ريلي، وفي حرب المارينز الوايت بيرد، وماركو، ولوفي، وآيزو، وفوسا، وجيرو، وكينج ديو. هذولي أبناء الوايت بيرد أو تحالفون معه. وأيضا التحم مع راكيو. اللي ما يعرف راكيو، لما لوفي أطلق الهاك الملكي قال هذا هو هاك الملك. اقتباس شخصية كيزارو من العالم الواقعي هو الممثل الياباني كوني تاناكا. السيد أودا اقتبس شخصية كيزارو من شخصية بطل الفيلم، حيث أنه كان يرتدي بدلة ونظارات مشابهة جدا لشخصية كيزارو. يعتبر سلوك كيزارو الكسول والهادئ بمثابة إشارة إلى نهج الشخصيات الرئيسية في الفيلم الفرنسي بورسلينو من السبعينات. يعني في فيلم فرنسي في السبعينات اسمه بورسلينو، كان الشخصيات في المجرمين نهجهم كسالى وهادئين مثل كيزارو. لقب كيزارو مأخوذ من أسطورة موموتارو. اللي ما يعرف أسطورة موموتارو تكلم عنها ماجد وأعتقد محمد كمان في حلقة خاصة ابحثوا عنها، عن شخصية موموتارو اللي انشقت وطلع لنا الكاتب هنا مومونوسكي وطلع لوفي تارو موموتارو. تقنيات كيزارو اللي ظهرت مأخوذة من الكنوز المقدسة الثلاثة في اليابان: ياتانو كاغامي، أمانو ماراكومو، ياساكاني نو ماغاتاما. في آخر استطلاع لشخصيات ون بيس المفضلة احتل كيزارو المركز 77 في اليابان. آخر نقطة معانا من شخصية كيزارو أكلاته المفضلة، وهي اللي صدمتني حقيقة: ميسو رامن، هذا مقبول. الموز هو قرد مقبول. الزنجبيل. بكذا يصير وصلنا لنهاية الصفحة الثانية من كتاب رجال مفاخرون. أتمنى أن نالت على رضاكم، وشكرا لكم من القلب. وفي النهاية أقول لكم سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب. السلام عليكم.